سألني بعض الإخوة من الأكراد والتركمان والعرب أن أحدثهم قليلا عن قضية أو ما آلت إليه القضية في محاكم إيطاليا، وأنا اليوم إن شاء الله تعالى أبين بعض النقاط بإذن الله. أولا، ليعلم الجميع أن هذه هي التهمة الواحدة بعد 40، فأنا اتهمت بأكثر من 40 تهمة، ودخلت المحاكم النرويجية 62 مرة، وبعض المرات كانت تطول أيام المحاكم أكثر من 40 يوما، وهذا كله بعد تحقيقات أجريت معي من قبل 10 مخابرات دولية، الأمريكان مرتين، والألمانيون مرتين، والإيطاليون 3 مرات، والهولنديون والسويسريون والنرويجيون كان الدوام الرسمي، كنت كالموظف لديهم، كل يوم أذهب من 9 وأرجع حوالي 4، والكل يأكل على قضيتي، ولم يسمحوا لي أن أتقاضى حتى راتب أو أجور أو أتعاب المقالات التي كنت أكتبها للجزيرة نت. قالوا لا يحق لك أن يكون لك مكسب مادي في بلادنا، وجردوني من كل حقوق، وطالت قضيتي 27 سنة بدون حقوق الإقامة أو العمل أو الصحة أو التزاور أو التظاهر، مع العلم أنني جئت إلى بلادهم لاجئا عبر الأمم المتحدة، ووافقوا على لجوئي قبل مجيئي، وكنت أتقاضى راتب 5 أطباء في جامعات باكستان، وكنت أعيش هناك مع أسرتي، والذي كان ينقصني جواز سفر، لأنني ككردي عراقي لم يكن لي حق أن أحصل على الجنسية أو الجواز العراقي في زمن صدام حسين، فخرجت عبر الجبال وعبر الحدود إلى إيران ثم باكستان، وعشت هناك. وبعد حادثة حلبشة، أي ضرب المدينة بالأسلحة الكيميائية، حيث قتل فيها أكثر من 5000 نفس مسلمة، بعدها تفرغت للعمل الإغاثي، ولكن عندما تراكمت الأموال عندي واجتمعت، لم يكن لي جواز سفر، فلم يكن لي حق أن أفتح حسابا بنكيا في باكستان، ولذلك التجأت إلى الأمم المتحدة أطلب منهم أن أذهب إلى أي بلد يعطيني جواز سفره، فجئت إلى النرويج، وأنا في بلاد باكستان كان لي الحاجات الفسيولوجية على سلم أبراهام ماسلو الذي يقول الحاجات الأساسية الفسيولوجية، ثم الأمان، ثم تحقيق الذات، الانتماء، ثم تحقيق الذات، وهكذا. فكان معي ما يكفيني للسكن وما يكفيني لأسرتي، بيت وسيارة وراتب ومكانة اجتماعية كنت ألقي فيها خطب الجمعة، ولكن كنت بدون جواز سفر. فأرسلت الأمم المتحدة ملفي إلى النرويج، ووافقوا على قبولي، وجئت إليهم في 91، وبقيت 10 سنوات لا أحد يسألني، وكنت أرجع إلى بلادي وأنا مقاتل كردي، وكنت أرجع إلى النرويج وهم يعرفون أنني كنت مسلحا، وكنت مقاتلا كرديا، واللي فصيلتي كنت أنتمي إلى الحركة الإسلامية في كردستان العراق، بل والشرطة كانوا يعرفون أنني كنت مسؤولا عن المكتب العسكري في الحركة الإسلامية، وكانوا يسألونني عن أحوال البلد، الأوضاع، القوى، التوازن العسكري، الحالة الاقتصادية، الوضع الأمني بصورة عامة، لأن الأوروبيون بصورة عامة متعاطفون مع القضية الكردية، والنرويجيون كانوا كذلك. لكن في عام 2002 عندما قررت أمريكا احتلال العراق، واستخدمت الأحزاب العراقية المعارضة في زمن كلينتون قبل انتهاء فترة كلينتون، عندما خصصوا 100 مليون دولار للمعارضة العراقية، ثم بعدها
جلسوا مع كل الأطراف ومن ضمنها الحركة الإسلامية. وبعدها قدمت جماعة الطالباني عبر عبد اللطيف الرشيد، وهو عديل جلال الطالباني الذي أصبح وزير الري بعد الاحتلال، قدم أوراقا إلى النرويج وعن طريق المخابرات البريطانية أو مخابرات أمريكية في بريطانيا بالأدق، ليتابعوا أمري وشأني، وقدموا إلى النرويج. ولكن ما أحد استدعاني إلا مرة واحدة استدعتني المخابرات النرويجية: هل تعرف هذا الرجل بن لادن؟ قلت نعم أعرفه، وجلست معه وصارحتهم بكل ما أعرف. وصلتي به ما كان أي صلة له علاقة بالتنظيم أو أي عمل، لأن أنا كنت يومها أجمع التبرعات للأكراد اللاجئين في إيران وتركيا، وسألته هو كذلك عن المال مثلما سألت البقية من العرب أو غيرهم في باكستان. ولكن بعد الاحتلال وأنا كنت في سفر من هولندا إلى إيران، وقد زرت إيران طبعا بنفس الجواز سفر أكثر من 5 مرات، ولكن فوجئت باختطافي في طهران رغم أنني كنت أعرف أغلب المسؤولين ما دون رفسنجاني، وكنت خلال فترات طويلة ملتقي بهم وبوفود، وكنا من ضمن الوفود الذين التقينا بهم. ثم قالوا تتعاون معنا. قلت أنا أمير جماعة لا يمكن أن أتعاون معكم سرا ووحدي، أنا عندي مجلس شورى أخاطبهم نتكلم معهم ما معنى التعاون، ماذا تقصدون؟ وبعدها عندما لم أقبل جاءني آخر مسؤول، ثالث شخصية في وزارة الاطلاعات أي وزارة الأمن أو المخابرات يعني، اسمه آغاي أميري، وتكلم معي إلى 2 في الليل. قلت لا، أنا لا أغير كلامي، أرجع إلى مناطقي وأتكلم مع أهل الشورى ثم آتيكم. فسلموني إلى هولندا ببطاقة غير بطاقتي مكتوب عليها جاء للسياحة. وأنا عندما وصلت إلى مطار سكيبول في أمستردام رأيت الشرطي نظر إلى رسغه، ثم يظهر أنه اسمي نجم الدين، الاسم صعب على الغربي، فنظر إلى رسغه تأكد من الاسم ومن ملامحي بالتأكيد أيضا. بعدها عرفت فيما بعد عن طريق الصحافة النرويجية أن الإيرانيين أخبروا الهولنديين أننا اعتقلنا واحد نشك في انتمائه إلى القاعدة ومعه جواز نشك في أنه جواز سفره تزوير، جواز نرويجي، وأعطوا الخبر للنرويجيين كذلك، واعتقلت في هولندا. ثم في الليل قالوا أنت معتقل بسبب أنك بعت الهيروين في الأردن. قلت ولكن أنا ما رأيتهما طول عمري، لا الأردن ولا الهيروين. قالوا هذه تهمتك وستظل عندنا. وبقيت في سراديب انفرادية وبحالة كان يشبه الفيلم، تحت الأرض، وعيوني مغطاة ببلاستيك، ويدي مكبلتين على صدري. وعندما كنت أطلب مشطا للحيتي كان يأتي 5 من الغوريلا يسموه الشرطة القوية، 5، ويقول أحدهم يقول تفضل المشط. 51 يوما في سرداب، كان يشبه الصندوق أو يشبه صندوق كونكريتي بدون شباك وبدون ملابس. وبعدها أدخلوني إلى زنزانة أخرج مع الآخرين، وبقيت 4 أشهر. ثم بعدها وزير عدلهم قال نحن لا نبقيه أكثر من هذا، الأردن لم يرسل شيئا من الوثائق، لا نعرف هذا الرجل كيف وصل إلى الأردن، برا أم بحرا أم جوا، وبمن التقى، وهل الذين التقى بهم معتقلون كما تقول الأردن؟ جيد، أين هم؟ أين مواصفاتهم؟ أين ملفهم؟ ما أرسلت أردن أو ما أرسل، لا أعرف أردن مذكرا مؤنث، ما أرسلوا شيئا. بعدها أعطوني 50,000 يورو تعويضا، ثم استأجروا طائرة، والغريب كان اتفاقا من هولندا والنرويج وأمريكا بحيث يسلموني إلى مطار عسكري في النرويج. وأنا فوجئت
جاءوا أعطوني استمارة، قالوا تصبح حرا، تفضل تخرج من السجن. وقعت على الاستمارة، وإذا ب3 خطوات بعدها كبلوني واعتقلوني. قالوا لا، أنت نأخذك معنا، وقوات كوماندوز وسيارات وبالأسلحة. ثم أخذوني باتجاه مختلف، طبعا أنا ما كنت مغطاة عيني، ما كنت أعرف. ثم أخذوني إلى منطقة قاحلة من السكان لا سكن فيها. قلت ربما يقتلونني ويرمون جثتي. ثم بعدها أدخلوني المطار، طائرة واحدة كانت جاثمة بعيدا عن طائرات أخرى، وأنا ما كنت أعرف أن الإعلام الهولندي والغربي عرفوا بقضيتي، أنهم سيسلمونني إلى النرويج. وبعدها أدخلوني الطائرة وأنا وحدي في الجو، مكبل، ويمسكوني ومسلح خلفي ومسلح خلف، ليس الكرسي الذي أمامي، الذي أمامي أكثر، أمام الأمام، وطيارين. وهكذا عدنا إلى مطار عسكري في النرويج، واتهمت، وبدأت التهم جزافا، وكانت كالبصلة، كلما نقشر مع المحامي قشرة تظهر لنا قشور أخرى. وهكذا اتهمت ب40 تهمة. كان أهونها ما نقول في الأردن، أنه جاء إلى الأردن وباع الهيروين. المحامي في هولندا وكذلك في النرويج سألوا الأردنيين، قالوا جيد، كم باع؟ كيلو، كيلوين، أم طن، أم طنين؟ لا جواب. وما زال الحكم علي 15 عاما في السجن في الأردن، مع دفع غرامة 3000 دينار، وأبقوها على رأسي، رغم أن هولندا والنرويج البلدان الأوروبيان قالوا الأدلة ليست كافية، ليس عليه شيء، فتفضل اخرج. ثم اتهمت بأنني قتلت أو فجرت جناحا في المخابرات الأردنية، وقتل فيها ضابط و2 من المارة. نفس التهمة السخيفة، بلا دليل، بلا قول، بلا شيء، وإنما صناعة أو اختلاق القضايا وبيعها للغربيين. واتهمت بعدها بتهم أخرى: قتل الخصوم، قتل النساء بسبب الحجاب، تمويل الإرهاب، تمجيد الإرهاب، تشجيع الإرهاب، واستخدام الأسلحة، وهكذا. طبعا تهم كثيرة جدا. وكنت أذهب إلى المحاكم كما قلت 62 مرة خلال 17 عاما، حتى ضج المجتمع النرويجي وضجر من كثرة الدخول من هذا المسلسل المزعج، وهم يدفعون أموالهم. تخيلوا، في 13 شهرا صرفوا على قضية 30 مليون كورونا، وكانت يومها تساوي 5 ملايين دولار. قضية سخافة اخترقوها من البداية، يكذبون ويكذبون ويكذبون، لا يتجرؤون أن يواجهوا مجتمعهم، أن يقولوا خدعنا جلال الطالباني، خدعتنا الملفات المتراكمة الكذبة التي جاءت. وكل مرة كنا ندخل قاعة المحكمة يبدأون من 11 سبتمبر إلى تفجيرات بالي، إلى تفجيرات لندن ومدريد، وهكذا وهكذا، والجو يكون مسموما. ثم القاضي يقول الأدلة ليست كافية، تفضل اخرج. اتهموني، قالوا هو كان حلقة الوصل بين القاعدة وجماعة صدام حسين، واجتمع بهم في 20 شباط في مدينة مخمور. فلما سألني المحامي قلت قالوا هكذا؟ قال نعم. قلت دعهم يجمعوا أكاذيبهم فنواجههم في المحكمة، لأن الجواز السفر الذي كنت أحمله جددته في نفس التاريخ وأنا في أوسلو، وأنا ما رأيت كذلك لا مخمور ولا جماعة القاعدة ولا جماعة صدام حسين، ولا اجتمعت بهم ولا كنت حلقة الوصل. وكان الكذب مرة أخرى واختلاق أكاذيب أخرى من البداية. وهذه القضية هي نفس الشيء، قضية في إيطاليا
والنرويجيون الذين وعدوا في الانتخابات قالوا سنخرج ونطرد ملاك ريكر، قالوا خطر على الأمن النرويجي، وأنا هنا منذ 28 عاما، لا كذبت عليهم، لا سرقت أموالهم، لا هددت أحدا، لا هتكت عرض أحد، لا قابلت أحدا بدون أدب رغم الذين كانوا يشتمون، وعشت إمام مسجد ومؤلف كتب، قرأت أكثر من 5,000 كتاب خلال 40 سنة الأخيرة من شتى صنوف المعرفة، من الفلسفة والتاريخ والأديان إلى السياسة والأحزاب والتجمعات، وإلى ما يتعلق بعلم النفس والإدارة والمجتمعات وتغيير المجتمعات والثورات وتراجم الرجال وهكذا. وألفت أكثر من 70 كتابا. ومن الغريب إنني كتبت كتابا فقهيا من 14 مجلدا. المجلدات الأولى بطبيعة الحال حول الطهارة والصلاة والصوم والزكاة والحج، هذا يساوي تقريبا 6 مجلدات. المخابرات النرويجية أخذت مسوداتها من السجون، وإلى اليوم لديهم منذ 6 سنوات هذه الكتب التي على العبادات. مع العلم أوجلان كتب كتابه وأخرجه وطبع وترجم ونشر في العالم، ومانديلا كتب كتبا داخل سجنه وأخرج الكتاب رسميا وطبع ونشر قبل أن يخرج هو من السجن. ومن الغريب أنهم ينتقدون نظامي تركيا وجنوب أفريقيا على اضطهاد الإنسان، وها هم يضطهدون، وها هم لا يرجعون إلى المسودات أو على الأقل كوبي المسودات، الاستنساخ، وهي كما قلت على هذه العبادات. وكتب أخرى أيضا كتبتها على العلم، لديهم أكثر من ربما 1200 1300 صفحة. ثم اختلاق القضايا، كنت في سجونهم، وكل شخص هنا ممكن أن يحصل على ثلثي الحكم ويخرج بعد انتهاء الثلثين، وأنا حرمت من الثلثين، كملت المدة كاملا، ثم أضافوا إليها سنة وشهر و13 يوما، فبقيت في السجن أكثر من 4 سنوات، والحكم بالأصل كان 18 شهرا، وهكذا زادوا عليه. ثم بعدها اختلقوا هذه القضية التي تسمى بقضية إيطاليا. اعتقالات شملت 8 دول أوروبية، واعتقل أكثر من 20 شخصا، ورتبت ملفات 26,000 ورقة حول قضية في إيطاليا. لا يوجد محامي يستطيع أن يقرأ هذا. من الذي يدفع؟ لا أحد. قالوا أنت الذي يجب أن تدفع. قلت وأنا من أين أدفع وأنا لا أستطيع العمل، وأنتم لا تسمحون لي ببيع مسوداتي، ببيع مقالاتي، لا تسمحون لي بالعمل، وأنا جئت عن طريق الأمم المتحدة، ثم ما فعلت شيئا يشينني في بلادكم، ولا هددت أحدا، وجردتموني من كل حق، ثم الآن تقولون نسلمك إلى إيطاليا. والقضية هناك 20,000 ورقة، وعينوا محامية هناك، امرأة، اتصلنا بها مع المحامي هنا، ومحامية هنا مستر ميلينغ، رجل نسأل الله له السلامة وأن يحميه، رجل 50 ساعة في قضية مجانا على أمواله على حسابه، وذهب وسافر إلى إيطاليا والتقى بالمحامية هناك، ودفع 2000 دولار ليحصل على وثائق منها وعلى نفقتي الخاصة، لأنه منذ 17 عاما وهو يتابع قضيتي ويعرف أكاذيب السياسيين الذين اختلقوا هذه الأكاذيب ويقدموني إلى المحاكم. الآن يستحون أن يقدموني إلى المحاكم مرة أخرى، وبالمناسبة عمري أصبح 63 سنة، وإذا أدخل المحاكم هذه المرة فستكون المرة 63، والمجتمع لا يقبل مثل هذا. وأصحاب القوانين أو أهل القانون في هذه البلاد والحقوقيون ضجروا وكتبوا
قالوا ما هذا؟ هل هذا يجري في بلدنا، بلد ديمقراطي، بلد مشهور بحقوق الإنسان، بلد النوبل، بلد مجتمع مفتوح على كل الأصناف، على الأفكار، على الاتجاهات، بلد شعبه مسالم مثقف، هل هذا يجري في بلادنا؟ نعم، هذا يجري في بلادكم. وهذه المرة اختلقوا هذه القضية، وسافر وزير عدلهم إلى هناك ليختلقوا هذه القضية، أن رجلا زارني من أصدقائي الذين يعيشون هنا، زارني في سجني وهو يزورني في بيتي أيضا، لنا صلة طيبة، ثم هو يعمل في نقل الأثاث، فاستأجروا لينقل أسرة إلى إيطاليا، فذهب إلى إيطاليا وذهب إلى بيت أحد الشباب هناك. فهنا رتبوا هذا اللقاء، قالوا أن هذا الرجل جاء إلى ملا كركار في سجني وأخذ التعليمات، ثم سافر إلى إيطاليا ليشكل هناك خلايا إرهابية ليختطفوا دبلوماسيين أجانب أو أوروبيين ليبادلوا بهم ملا كركار في سجني. وكلام باطل وسخيف. ثم يقول وهو يريد هدم النظام العلماني في بلاده أي في كردستان، وتركيب أو نصب الخلافة الإسلامية هناك، وهذا أسخف من البقية، لأن المسلمين يعرفون أن الخلافة نظام سياسي إسلامي يتعلق بحقوق المسلمين جميعا من أندونيسيا إلى المغرب. ثم بلادنا ما يوم من الأيام نحن تكلمنا على الخلافة الإسلامية في بلادي، ثم فرضنا لو قلنا هذا الكلام. هذا حقنا الطبيعي أن ننتمي إلى ديننا ونشكل على معتقدنا تجمعنا ونتحرك بتجمعنا طبق ديننا في بلادنا، ما هددنا أحدا ولا هاجمنا أحدا، بل نحن الضحية الذين أعطينا الشهداء إثر الشهداء، أفواجا إثر أفواج، بسبب العلمانية القذرة التي في بلادنا، في بلاد ميليشيا كردستان. هذه كلها تهم زائفة وباطلة، ثم يطالبون الآن. والغريب أن المحامية هناك بعد 5 أيام تبدأ أيام المحاكمة في يوم 7 من شهر شباط 2019، والمحامية لم يدفعوا لها مالا وتقول سأحضر المحكمة. كيف؟ هل رأينا من رجل غربي يحضر محاكمة لرجل آخر في بلاد أخرى ويدخل مجانا ويدافع عني مجانا، وهو لم يتصل بتليفون ولا سألني عن اسمي ولا سألتني يوم من الأيام هل صحيح أنت صاحب هذا الفكر، صاحب هذا الملف؟